Now here's what's gonna happen. One day, you're gonna wake up, eat your breakfast, brush your teeth, and go about your business. And sooner or later, you're gonna realize you haven't thought about it. None of it. And that's the moment you realize you can forget. When you know that's possible, it all gets easier. But before we forget, ladies and gentlemen, اليوم فيلم يراجع Better Call Saul. قصة صعود محامي المجرمين سليبين جيمي اللي عانى إلى أن أصبح سول جودمان محامي والتر وايت في مسلسل بريكنج باد. قد يهيأ لك إنه هذا مسلسل مشتق حق عصاري كما هيئ لي، ولكن أوعدك بعد بنج واتشنج في أسبوع ولا أسبوعين ستجد أنك أمام دراما تلفزيون خالدة قائمة بذاتها، انكتبت بحرفية عودنا عليها من فينس جيليغان وبيتر جولد اللي عطونا قبله بريكنج باد. Better Call Saul 6 مواسم انعرضت كاملة على AMC. أرجوك روح شوفها وارجع عيش في البكركي فترة، وبعدين جيب قهوتك وتعلي هنا عشان نحلل ونراجع ونحرق هذه القطعة الفنية. Let's go. It's showtime, folks. نلخص القصة بسرعة مع بعض. جيمي ماجيل شاب طموح مشاكس طيب القلب، يحلم انه يكون محامي ناجح، لكنه للأسف عايش في ظل أخوه المحامي الأنجح والأشهر تشاك، واللي دايما ما يوقف في طريقه وما يؤمن فيه أبدا. وخلال مناوشات الأخوين ينتحر تشاك ماجيل بسبب أخوه جيمي، ويحمل الأخير ذنب موت أخوه على ظهره بجانب ذنوب أخرى، مما أدى تدريجيا إلى انحلال أخلاقياته وتحوله من جيمي ماجيل محامي العجائز إلى سول جودمان محامي المجرمين، وأخيرا إلى المجرم الهارب من العدالة جين تاكافيك. ولأنه فينس جيليغان وفريق كتابته ما يحطوا لنا شخصيات جانبية عبثية كذا بس عشان نلحقها، كل الشخصيات الثانوية مهمة وقصصها انكتبت بنضج وحرفية. فنتابع أيضا قصة كيم ويكسلر زوجة جيمي، صاحبه مايكل إرمنتراوت السفاح، غوستافو فرينغ زعيم العصابة، وأخيرا إغناسيو فارغا رجل عصابة السلامانكاز اللي بنشوف أيضا منهم كم شخصية، وكلها انكتبت بنضج واستمتعنا فيها بنفس متعتنا بالقصة الرئيسية Saul Goodman. Jimmy with a law degree. I'm on the up and up. From here on out, I'm going to play by the rules. I don't go looking for guilty people to represent. Who needs that aggravation? Thank you for restoring my faith in the judicial system. قصة صعود وسقوط سول جودمان ما تختلف كثير عن قصة صعود وسقوط والتر وايت من بريكنج باد. كلهم شخصيات كانوا يحاولوا يكونوا مواطنين أصلح ويحققوا أهداف سامية، بس بسبب فشل، إهانات وتنمر ومن ثم خبث وشر وطمع كانت نهاياتهم مأساوية. أكثر شيء أعشقه في عوالم فينس جيليغان إنها قصص أمريكية حقيقية واقعية بس مضروبة في خلاط مع جنون وأكشن عصابات المخدرات المكسيكية. دراما بدأت بطيئة أول المواسم يصبرك فيها الحس الكوميدي الساخر لسول جودمان، بس ابتداء من الموسم الرابع تبدأ الأحداث تسرع وتزداد حدة الدراما وتنفجر في وجهك في النهاية بروعة. Better Call Saul وبريكنج باد مسلسلات طويلة استغلت هذا الفورمات الطويل أفضل استغلال، فأخذت وقتها في بناء شخصياتها وتعليقنا فيهم عاطفيا عشان في النهايات كل حدث يكون له ثقل وأثر المهول علينا. I'm not unsympathetic to your sense of justice. You destroyed our family for nothing. You happy now? You got some real James Bond stuff in here. الرأسمالية وأثرها، ثيم القانون ضد العدالة، ثيم الحب، الأخوة، الانتقام، وفي النهاية الندم.
كلها ثيمز ومواضيع مهمة يطرحها المسلسل في حبكة مسلي. رهيب كيف نقدر نتعاطف مع كل واحد من الشخصيات مهما كانت بوصلته الأخلاقية، لأنه الكتاب يعطونا أسباب مقنعة لاختيارات كل واحد فيهم. والستايل السردي في تفكيك الحبكة عبقري. عجبني كيف كانت القفزات بالزمن في الموسم الأخير، وعجبني كيف كان التايم لاين حق جين تاكافيك الأخير بالأبيض والأسود، ناهيك عن قدرة رهيبة وممتعة في الربط بين المسلسلين. بغض النظر عن ظهور والتر وايت وجيسي بينكمان في نهاية الموسم الأخير من بيتر كول سول، حترك لك رابط تحت في خانة الوصف عملوه واتش موجو في إيستر إيجز وتفاصيل كثير رهيبة مشتركة ما بين بيتر كول سول وبريكنج باد. I'm lucky, a month from now, best case scenario, I'm managing a Cinnabon in Omaha. There'd come a day when you'd be gone. I once convinced a woman that I was Kevin Costner, and it worked because I believed it. You are not Kevin Costner. I was last night. تعال معي الآن أوريك بالصورة كيف بيتر كول سول مسلسل سينمائي. عمرك ما تطفش من اللقطات الواسعة في صحراء البكيركي وشوارعها. جماليا الصورة دايما مشبعة، والموسيقى والأغاني دايما في محلها، والإديت يخدم القصة. الألوان، السبليت سكرينز، المونتاجات، لغة المسلسل سينمائية تماما. في فريمات في كثير من الحلقات تقول قصص من غير ولا كلمة. اهتمام رهيب بالتفاصيل. أتذكر منها مثلا كوب القهوة اللي كان يعبر عن جيمي بطرق إبداعية. لما نلتحق بشركة ديفيس أند مين، الكوب ما كان يركب في فتحة السيارة المخصصة له، دلالة على إنه جيمي نفسه مو لاقي مكانه معاه. ولما راح يجيب كفالة لالو سلامانكا من الصحراء ووقع في فخ العصابة، الكوب جاته طلقة خرقته وخلت القهوة تشرشر منه. القهوة اللي كنا بنشوفها في الموسم الأول كرمزية المحامي المناضل. السمكة أيضا أتذكر لقطة كان لالو سلامانكا يدق على حوضها ويآذيها تعبيرا عن أذية الجيمي. من أكثر الحلقات اللي أحبها الثامنة في الموسم الخامس بعنوان باج مان. رحلة جيمي ومايكل عبر الصحراء شفنا فيها تحلل حرفيا ومجازيا، حتى انتهى بيه الحال عطشان وسخ تعبان، بس ما زال همه الأول يجري ورا الدولار. استخدام إبداعي لكل البروبس في المسلسل، سلة الزبالة المضروبة، جاكيت القصدير، غطا قارورة زفيرو، علامة الإكزيت وتشاك، النمل والسكريم حق جيمي، وصور الانتروات كلها. كل هذه صور شعرية وموتيفس وتفاصيل انزرعت بحرص وخرجت كملت لنا رسمة سينما في التلفزيون. بوب أودنكيرك ممثل قوي ولقي المساحة اللي يحتاجها في هذا المسلسل. أحب شخصيته الهبلة، سخريته، هوايته المجنونة في إخراج الإعلانات التجارية الخرائية. شخصية مكارة استغلالية، لكنه ما زال يحمل قلب فيه بقايا إنسانية إلى آخر لحظة. وممثل مبدع بان تعبه على الشخصية. المسكين نجا من سكتة قلبية وهو يصور الموسم السادس. كيم ويكسلر المحامية المستقلة اللي عندها نزعة إجرامية، عكس كايلر زوجة والتر وايت. كيم شاركت في جرائم وألاعيب جيمي، إلى أنه في النهاية رجع ضميرها الحي. أداء رياسي هورن لا غبار عليه. مايك إرمنتراوت هو الوحيد اللي فاهم اللعبة صح، ما يبرر لنفسه الجرائم. هو أصلا شرطي سابق وواعي تماما بأنه مجرم قتال قتلة، لكنه طور قلب حديدي وقدرة وحشية على النسيان والمضي قدما في سبيل حماية اللي يحبهم. الممثل جوناثان بانكس عظيم. إغناسيو فارغا هو مفاجأتي في المسلسل. ما كنت أتوقع نشوف كثير من شخصيته، إلى أنه الكتاب أعطونا أبعاد كثير من هذه الشخصية. خرج لنا هي الممثل مايكل ماندو بإبداع، ول عليه، صدقته في كل مشهد. ولالو سلامانكا أيضا، وهل يخفى القمر، ول على الشر، ول على السطاوة، ذكرني بابلو إسكوبار من ناركوس. وغوستافو فرينغ وتشاك ماجيل وهاورد هاملين وهيكتور سلامانكا كلهم أيضا أدوا أدوارهم بامتياز. نهاية المسلسل كانت مرضية جدا بالنسبة لي. كل شيء انتهى كما هو متوقع، بس بطريقة صحية، بالإضافة للقاءات فلسفية رائعة ما بين جيمي ووالتر وايت وتشاك ومايكل. سول جودمان أخيرا يواجه أخطاءه ويعترف فيها وما يحاول يتلاعب، ويحصل على خلاصه أمام الشخص الوحيد اللي يهمه، ويرجع جيمي ماجيل مرة أخرى. صح إنه حيقضي 86 سنة في السجن بدال 7 سنين، بس مع حسن السيرة والسلوك مين يدري.
الأهم إنه جيمي عطانا إجابة لأهم سؤال في المسلسل: هل سليبن جيمي هو كذا انولد كذا وحيبقى طول عمره كذا زي ما قال تشاك ووالتر وايت، ولا هم اللي حولوه كذا؟ طبعا في النهاية ما عاد يفيد الندم ولا آلات الزمن، والعدالة الإلهية أخذت مجراها. بس المهم يمكن يكون شعلة أمل موجودة على سجارة الشخص اللي تحب. لو أبغى أدور على سلبيات في المسلسل يمكن أقدر ألاقي، يمكن كان يقدر يكون أسرع، يمكن بعض الممثلين باين عليهم الكبر، بس مين مهتم؟ الصورة النهائية جميلة وممتعة، it's all good man. هذه كانت مراجعتنا لبيتر كول سول يا صديقي. قل لي انت ايش رايك في النهاية، وهل تفضل نهاية اخرى، ومين شخصيتك الشريرة المفضلة في المسلسل؟ انا الصراحة لالو سلامانكا حاز على اعجابي، بس طبعا مايكل دايما يفوز. How the hell are you still going? Because I know why I'm out here. That's how. اكتبوا لنا في التعليقات، ولا تنسوا تزورونا في فيديوهات قهوة فيلمر اللي بنقابل فيها فنانين مختلفين وبنتكلم عن مواضيع سينمائية متنوعة. آخرها كانت مقابلتنا مع المخرج المغربي حكيم بالعباس، اللي أعتبرها أحد أهم المقابلات اللي سويتها في حياتي، لا تفوتكم. وفي النهاية أبغى أقول لكم إنه we all make our choices and those choices put us on a road. Sometimes those choices seem small but they put us on a road. You think about getting off, but eventually you're back on it. وهذا مو كلام كذا في الهوا تنساه، هذا كلام عمك مايك إرمنتراوت تحفظه وتقدره. سبسكرايب ولايك، وإذا تهت في الأفلام وتبغى لك فيلم حلو بيتر كول فيلمر. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. أموت في التفاعلات اللي تصير ما بين جيمي ماجيل والولد المخرج هذاك. مضطهدوا وهذا $70